من ملتقى كلام مدينة مع معدة البرامج في سمت باي عبير سليمان. والله الملتقى جميل جدا، وبما اني انا اول مره اكون في الاردن. نعم. وما شاء الله يعني تعرفنا على كثير من المؤثرين العرب وكثير من الاعلاميين. نعم. يعني هذا الملتقى جمعنا بجميع الفئات في فئه الاعلام. نعم. من الاعلاميين، من المؤثرين، من المبدعين، من صناع المحتوى. والحمد لله يعني استفدنا وتعرفنا على الوزراء. يعطيكم العافيه وتابعونا وإن شاء الله منها للأعلى.